سلام خياتي، بس الخير عليكم. شراكم ان شاء الله كاع تكونوا بخير وبصحه جيده وتكونوا كامل مهنيين وبخير وعلى خير. جيتكم بوصفه جديده. الوصفه تاع اليوم صيفيه بامتياز، يعني كامل نحبوها من بكري. بيتزا كاري، يعني شكون اللي ما يحبهاش. اليوم راح نديرها لكم بالسميد والفرينه، تجي بنينه وخفيفه يعني هايله. وهاد البيتزا كاري هادي كما نعرفوا ماهيش مكلفه بزاف، يعني حبه زيتون من الفوق هذيك لاصوص وتجي بنينه يعني تاع الصح. مي انا اليوم راح نقلشها شويه، راح نشبعها شويه من الفوق باش تبان هكا شابه وبريزونطابل. نبدا بسم الله. واش عندي هنايا المقادير؟ عندي كاس حليب دافي ونص كاس ماء دافي بيان سور تانيك، وعندي كاس سميد رطب، ملح، سكر، خميره تاع الخبز، حبه بيض، وربع كاس تاع الزيت. نبداو المرحله الاولى قبل نديرو فيها الحليب ونديرو الماء، ندير مغرفه تاع السكر، فوالا مغرفه كبيره تاع السكر، وندير مغرفه كبيره تاع خميره الخبز. هنا عندنا المرحله الاولى هذه باش تجينا البيتزا تاعنا مليحه. وهنا نفرغ الكاس تاع السميد، نخلط المكونات هادو نخلطوها مليح. دوك هنا نخليها هكذا 10 دقائق، نغطيها مليح نخليها 10 دقائق، ومن بعد ان شاء الله نرجع باش نكمل نجمعها ان شاء الله. دوك قلت لكم دوك نغطيها ومن بعد نرجع معاكم. نجوزو خياتي بسم الله نحضروا لاصوص تاعنا كيف. هنا عندي طوماطيش، عندي 4 حبات طوماطيش، نحيت لهم القشره ونحيت لهم شويه سمحوا لي، نحيت لهم زريعه وقطعتهم رقاق. عندي مغرفه طوماطيش تاع الباطا، مغرفه كبيره، 2 سنين الثوم، هنا ما تكثروش الثوم باش ما تجيش فيها ريحه الثوم قاطعه. عندي الزيت والملح، ندير شويه سكر برك باش تنحي لي القروسيه تاع الطوماطيش. عندي فلفل عكري وفلفل كحل ونص كاس تاع مين با نص تاع ماء. نبداو بسم الله. نحطو الزيت ونحط الطوماطيش تاعي. دوك هنايا في هذه المرحله نحط الطوماطيش، نخليها هاد الطوماطيش تطلق الماء شويه تتقلى، من بعد نزيد لها الطوماطيش تاع الباطا تتقلى معاها هي والثوم، وندير لي زيبيس باش نمرق. فوالا دوك انا نخليها تقلى شويه من بعد نولي معاكم. هاي لك خياتي هي الطوماطيش هنايا راهي تقلات شويه، شوفوا كيفاش ولات. انا نحبها هكذايا نقليها مليح مليح. دوك هنا في هذه المرحله عندي زعتره وعندي طوماطيش، مغرفه كبيره طوماطيش، عندي 2 سنينات الثوم، قلت لكم انا ما نحبش نكثر بزاف الثوم، ما نحبش الريحه تاع الثوم قاطعه بزاف في لاصوص. 2 سنينات هكذا يكفيو. نقلي هذا الشيء هذا كامل، هاد المقادير اللي حطيت. دوك هنا نخلي هذيك الطوماطيش تاع الباطا والثوم يتقلاو مليح، يزيدو يتقلاو مع الطوماطيش باش نحط باش ندير الماء. هنا ندير لي زيبيس تاوعي، عندي غير فلفل عكري وفلفل كحل، شويه فلفل كحل شويه برك ما نكتروش. عندي الملح على حسب الرغبه، وعندي ندير شويه السكر ينحي لي القوسيه هذيك تاع الطوماطيش. فوالا هذا ما كان. دوك نخليها تقلى شويه واحد 5 دقائق هكذاك، من بعد نحط لها هذاك نص كاس تاع الماء
ونخليها تطيب في عقلها، تتقى شويه تعقد، نطفي عليها تكون واجده. فوالا تخرج لكم لاصوص يعني بنينه بزاف، تجي هايله. فوالا انا نزيد نقلي برك شويه على جال الثوم والطماطيش تاع الباطا، وندير لها هذيك نص كاس هدايا هاوليك. فوالا غير هدايا ما، ونخليها تغلي غير شويه، واحد 2 دقائق هكاك ولا 3، تعقد شويه برك، نطفي عليها وتكون واجده. نرجعوا خياتي للبيتزا تاعنا. هنايا من بعد ما خليتها 10 دقائق، فوالا كيفاش طلعت خمرت شويه، ضاعف الحجم ديالها. دوك هنا في هذه المرحله نزيد لها الزيت، ربع كاس زيت اللي كينا به الماء. نديرو الملح، فوالا الملح كما قلت لكم على حسب الرغبه. نديرو الحبه تاع البيض، فوالا نخلطو بالمغرفه. فوالا عجينه يعني ساهله تخرج لكم، تعطيكم نتيجه هايله. لكن نزيد لها الفرينه تجي خفيفه، ماشي كما كنديروا غير السميد وحده، مام يعيينا تاني في العجين. حنا توجور نحوسوا على حاجه يعني رابيد. فوالا سي بون. دوك نستعمل يدي. هنا العجينه لازم تكون طريه شويه، ما لازمش تيبسوها. اللي تحب تعجن بالبيتران تنقص عنها روحها، تقدر تعجنها بالبيتران. فوالا نزيد لها غير شويه برك فرينه، قلت لكم يعني لازم تجي طريه باش تجي خفيفه وما تجيش يابسه كي طيب. فوالا نعجنوها هكذا مليح، نليبوها تجي تلاصق. ما عندكم حاجه دوك ندير لها شويه زيت وسي بون. فوالا بهذه الطريقه. دوك نقي يدي من العجين هذا، ندير لها شويه زيت وتكون واجده معايا. فوالا دوك نجيب الزيت ندير لها شويه زيت. فوالا خياتي ندير لها شويه زيت هكذايا من الفوق. كما قلت لكم العجينه راهي طريه بزاف، صافي تعذبنا شويه باش نليموها. لازم نخلوها طريه باش تجينا بنينه وتجي طريه كي ناكلوها ما تيبسش كي طيب. فوالا هكا يعني ما تحتاجش انه تعجنوها ولا هكذا برك. دوك نغطيها نخليها تخمر. ولاصوص تاعي راهي وجدت. فوالا كيف تجي لاصوص هاديه تجي بزاف بنينه بهاد الطريقه. هاي اللي درت لها داك نص كاس تاع الماء وخليتها غلات شويه حتى عقدت، طفيت عليها راهي واجده. دوك كي تخمر العجينه ان شاء الله نكملوا. انا رجعت معكم خياتي بعد ما خمرت البيتزا ديالي، حطيتها فوق البلون دو طرافاي، قسمتها على 2. هنا خليتها ريحت شويه باش نقدر نحطها في البلاطو ونفتحها، بيسكو لو كان تجو تفتحوها ديريكتومون تعاود ترجع معكم وما تفتحش. هنا نفتحها كامل نكسلها في البلاطو هذا. دوك نسعفها نكسلها كاريتيك ونرجع معني كملت كسلت العجينه تاعي كامل في البلاطو. فوالا كما راكم تشوفوا نقبها دوكا هكذا شويه بالفرشيطه. هنا تحبوا البيتزا تاعكم تجي خشينه بيان سور خلوها، ما تحبهاش رقيقه بزاف. انا نحبها يعني متوسطه، ما نحبهاش ما رقيقه ما خشينه. الوغ ما كملتش فتحتها كامل في البلاطو باش ما تجينيش رقيقه بزاف. هكذا نقبوها بالفرشيطه ديال لاصوص. لاصوص هذه جات بزاف بنينه، جات هايله. نغسلوها مليح حتى لي كوتي. نزيد شويه يعني هاد الكيله اللي عطيتها لكم تخرج لي 2 خبزات كيما هادو. نتوما على حسب افراد العائله ديالكم تحبوا تدوبليو المقادير. فوالا هكذا. ندير لها الزيتون،
فوالا كيما هكدا. نزيد لها غير شويه فلفل، انا فلفل حلو عندي، تحبوا ديروا لها الحار، ما نديرش الحار انا عاجل ولادي. فوالا ساهله ماهيش مكلفه يعني، وتجي بنينه بزاف. دوك نحطها طيب من التحت ونزيد نحمر لها شويه من فوق باش يتحمروا لها هاد لي كوتي هادو الاطراف تاعها، ونرجع معاكم. هذيك البيتزا تاعي بعد ما طابت من التحت طلعتها، طابت لي شويه من الفوق، تحمرت شويه. ندير لها الطون. دوك هنايا اختياري الطون، نتوما الا عندكم ديروه، سينو خلوها هكذاك وحدها تجي بنينه. بكري حنا كنا ناكلوها ما نديرو لها والو، هكذاك وحدها وتجي بنينه. فوالا ندير لها الطون. تقدروا ميم ديروا لها بيونداشي ولا بولي ارشي تاني تجي بزاف بنين. تقليوه شويه دوزنوه وديروه من الفوق يجي تاني كيجي بزاف بنين. فوالا هكذا. عندي حبه بيض نرابيها هنايا من الفوق. كاين تاني اللي يحبوا يديروا لها لي زونشوا، تجي بزاف بنينه بلي زونشوا اللي يحبهم. هنا عندي فرماج، تحبوا ديروا لها مايونيز. انا اليوم مانيش ندير لها مايونيز، نكتفي بها كيما راهي هكذا. دوك نرجعها، الكوشه راهي سخونه يذوب لي هذا الفرماج. فوالا نرجعها يذوب لي هذا الفرماج برك منا هكذا من الفوق، ونقسمها نوريلكم كيفاش جات. فوالا انا رجعت معكم خياتي. فوالا بعد ما رجعتها داب لي هذاك الفرماج من الفوق. هنايا نحب نزيد لها انا اضافه اللي يحبها، ندير لها شويه زيت الزيتون غير هكذايا يعطيها بنه، هي اصلا راهي بنينه، ويزيد لها يعني كما نعرفوا بيتزا تاع سميد بزاف بنينه. فوالا نرفد لكم هنايا شوفوا كيفاش جا. شوفوا خياتي، شوفوا كيفاش جات، يعني ما شاء الله طريه. شوفوا نتمنى ان شاء الله تكون واضحه. شوفوا كيفاش طابت من تحت، طابت بيان يعني. وشوفوا كيفاش طالعه خمرت وما هيش خشينه بزاف كيما راكم تشوفوا. قلت لكم انا ما نحبهاش خشينه بزاف، واللي يحبها خشينه بزاف بيان سور العجينه ديالو كيحلها ما يرققهاش بزاف، بيسك تزيد تخمر كي تحطوها في البلاطو كي تحطوها طيب. فوالا كانت هذه هي البيتزا تاعي تاع اليوم، يعني بيتزا تاع زمان، بيتزا بالسميد والفارينه، تجي بزاف بنينه. جربوها البنات ولا غير تجي روعه يعني، بنينه بزاف. هذيك الكميه اللي درتها، هذاك الكل اللي درتو خرج لي 2 خبزات كيما هادو يعني يكفوني يعني. وانتوما الى عائله كبيره الله يبارك ديروا دوبليو المقادير. هذا مكان ما بقى نقول لكم. السلام عليكم، الى وصفه قادمه ان شاء الله.